يا رعبات ومن بعدك يا خوي اي اي اه يا اه من يا بعدك يا خوي يا رعبيت يا رعبيت يا خوي شمرعتني شمرعتني ويا رعبات ويا رعبات وضربنا بصوت روان المني يا ضربنا بصوت روان يا في دول وانت يا المني يا مرة داني مرة داني أشوف الجيش مبعد مرة داني وخبر موتك جان مرة داني أخويا الشمر عدني من رداء حجابي الكلك حمي يا وردان يا صاحب الزمان أنت المعزى يا مولاي أين استقر بك النوى كلك حمي أريدك الصف نيتك والصف قلبك ويا الحسين خلي نحصل لنا دمعة للحسين تنفعنا يوم القيامة يقولون اللي ما يبشي على الحسين خلي راجع قلبه هذا خويا نبعاجت زينب جبلة الصبر يا عباس زينب وهي بنت علي وابن ابي طالب اي طلعها العبرة زينب المحش شاف خيالها تالي ما تالي اللي يسوى والما يسوى يتفرج على زينة وصيلكم إذا ترحون للشام اسمع الوصية أبويا وصيلكم إذا ترحون للشام وصيت عليكم الله تحفظوها لا حد يشتبه ويصي عباس وصي لكم اذا ترحون للشام وصيت عليكم الله تحفظوها لا حد يشتبه ويصي عباس وما اريد ان كلمتي تكسروها أخاف أن تشتبه زينب بالأسماء وتتعب جدامها وما تلقى أخوه خويا بياوك تقل لهم ضرب الصوت خويا بيا وقت قل انظرف الصوت يا خويا ولو هذا الحج مجبور سولفت يا ليش يا مهلي من طاح العلم طاحت عيونه يا شو وقت بروح اخويا ودنقت بس مدافع عن خيام ظليت اشوف القوم ويحرق بالخيام بيد الشمر شفته قلت لهم لزم حدودكم عباس لو موجود ما زارك ثم تنخته انا ادري ما عدل عباس ما مقتول
أنا أدري بعد العباس ما مقتول، بس علي أخويا الغيرة كاتت والطشاير شمن خويا واهلي المحنة واهلي المحنة راح الأخو أيست منا بويا سويت السويت بأين يا دهرنا خبت من أخوت والطشر شملنا تقول يا ريت خوي اليوم موجود ورجع جفوف فوق الزنود والله ما يرجع الراح إيه ما يرجع الراح عيسى بعد ما يرجع الراح والله ما على تله جفت ودموع عين تسيل يرجع تخيل الموقف على تله جفت ودموع عين تسيل غريبة وناظر الصوب والنهر درت كل شي توقعت بالدنيا راح يصير بس بقد حنانك ما توقعته خويا عباس اليتامى تريد من الماي وانا اسفن واقول ليش ما جبت اسكت يا طفل وبكتر كلها تنوح اهلالك بالخيام شمعين فاقدت تعال ارجع بعد ما ظلم العباس انت جبت وضعنا حملت عاتبتك عاتبتك اخت فزع من اخوها تريد خويا ما نام نام وحد شاربك باللي المانا خويا ما نام وحق شاربك باللي المانا يا ابو يدير بالك على اختك عاتبتك عاتبتك اخي تفزع من اخوها تريد خويا فراشك فرجته عاتبتك لان ما قصرت انت فراشك فرجته في الليد الحبل ما خلى عندك بوه عباس في الليد الحبل ما خلى عندك بوه يا ابو جفوف القطيع الراس شيبت خويا مو هين انظر ونشتم بين الناس خويا ترى على الصوت مثل ما معلمته انت حزام ظهر وظل بالشدات وانت الماقض احفد يوم ويخته بقد عباس بالطب خضرت عباس الحلوة البيك خيك دوم ما عفته راسك على الرمح والموت كاشخ بيك وانت يلوق لك عباس بس انت كل عمرك وفو من قتل خوة البيك خدر بخوتك عباس عطرت خويا ما نام ما نام وحق شاربك باللي المانا تقل لأخويا فراشك فرجته
فراشك فرشت تعالوا نام بفراشك فرشت موش وقت يا خويا فراقك يا خي موش وقت فراشك يا خويا موش يا مهيوبة بخوتها تعيش مدللة وتكثر معزتها وقبل لا تنتخي مقضية طلبتها وتشاوين الوعد يا الواعد يتوني يقلها انت مدللة وبعيون ضمويتك وبضعونك حديته ويخت حاميتك وما اذكر طلبت ومرة رديتك بس مرة غريبة شلون خليتك بس مرة غريبة يا زين يا ليلة العاشر أبيات الدعاء زينب جالسة في باب الخيمة تناد خويا عباس خويا حسين يقول صوت جاه يقول خويا قول ايش تأمري خويا قولشت أمري خدامك أنا عباس وحسين والله خدامك أنا عباس وحسين خيل هيل عقيل القبر ما شافه والله خيالها غيور وكان يحميها اخيلها تدرس صحيارة بفاض من هجمة خيالها اش صار خذوا زينب يا خي زينب سبيل يا خذوا زينب يا خاي زينب سبي الله يرحم هذه الدمعة بحق محمد وآل محمد رحم الله من ذكر قائم آل محمد وقام يا حسين يا مصايب رتب عزاك جزاك الله يا حسين وين مصايب يا حسين وين مصايب يلا يلا دايم عيل عيل سجاي بصيح الله يرضى عنكم الله يقضى حوائجكم دايم عيل عيل سجاي يا حسين يا عيل ذيك يبطى في لساني ويا احكي في دول يا حسين يا عيل ذيك يبطى في لساني ويا يا الله
يا حاشا يا إكلان يوم الحاشر تنساني يا أبو علي يفدو يا حاشا يا إكلان يوم الحاشر تنساني يا حسين لك دائم عاد حزن ما تيل طيفي يا حسين لك دائم عاد حزن ما تيل طيفي يا حسين يا حسين يا مصا يا حسين إليك يا حسين إليك يا حسين إليك يا حسين إليك دمعات حزن ما تلطف يا حسين يا حسين يا نوى يا مصايب يا حسين يا حسين ومصاب استقبله معي خادم الزهراء الموفق المبدع من أهالي البحرين الملة حسين الفيصل البحراني بذكر محمد وآل محمد بأعلى أصوات مأجورين شباب إن شاء الله الله يعودكم الله يعودكم يا الله الليلة إن شاء الله لأبو فاضل وأبو فاضل أنا أعرف إيش كثر عزيز عليكم إن شاء الله يوفقنا وأنتم هم تساعدوني الله يحفظكم إن شاء الله بروحي عباس موطني تسمى الكفيل نعم والله من اسمه بروحي عباس لا تظنون الشريعة على الفرات تلمه بروحي عباس موطن تسمى الكفين نعم والله من اسمه بروحي عباس لا تظنون الشريعة على الفرات يمك بعد ها بروحي عباس موطن تسمى الكفين لا تظنون الشريعة على الفرات بعد بروحي عباس موطن تسمى الكفين نعم والله من اسمه بروحي عباس ها لا تظنون الشريعة على بعد بروحي عباس الكربلاء صوتك موطن تسمى الكفين نعم والله من اسمه بروحي عباس لا تظنون الشريعة بعد بروحي عباس موطن تسمى الكفين نعم والله من اسمي روحي عباس ان شاء الله ارضي ارضي الزهراء بروحي عباس بروحي عباس
لا تظنون الشريعة العلفرة. ألطم ألطم بروحي عباس موطن تسمى الكفيل. نعم والله من اسمه عفية. لا تظنون الشريعة العلفرة. عيده عيده بروحي عباس موطن تسمى الكفيل. بروحي عباس لا تظنون الشريعة العلفرة تترب. العند ابو فاضل يعيش مدلل وخيعونه. من ابو الكلفة اظل طول العمر ممنونة. ومن ابو الكلفة اظل طول العمر عمري عشت بظل فيه ما دورت من دونه. عمري عشت بظل فيه ما دورت. ومن دنت ساعة رحيل انطاني ذكرى عيونه. ومن دنت ساعة رحيل انطاني والله نوماس. فخر الله بتضحياته وشكر تربات امه. بروحي عباس لا تظنون الشريعة العلفرات. بروحي عباس موطن تسمى الكفيل. نعم والله من اسمه. بروحي عباس لا تظنون الشريعة العلفرة. إيه بعد بروحي عباس موطن تسمى الكفيل. نعم والله من اسمه. بروحي عباس لا تظنون الشريعة. خادم آل البيت المخلص زهير الإبراهيمي. العند أبو فاضل يعيش مدلل وخيعونه. من أبو الكلفة من أبو الكلفة أظل طول العمر ممنونه. من أبو الكلفة أظل عمري عشت بظل في ما دورت من دونه. عمري عشت بظل في ما دورت من. ومن دنت ساعة رحيل انطاني ذكرى عيونه. ومن دنت ساعة رحيل انطاني والله نوماس. فخر الله بتضحياته وشكر تربات امه. بروحي عباس لا تظنون الشريعة العلفرة. بروحي عباس بروحي عباس موطن بروحي عباس لا تظنون تنومس الله بغيرته الخالقها من آياته. بسيف مخلوقة ترافة وبسمته وصلاته. تعزف الحان المنية على الرقب ضرباته. تعزف الحان المنية على الرقب ضرباته. والورد يدنى الربيع لو سمع ضحكاته. والورد يدنى الربيع لو سمع ضحكاته. يبقى مقياس يبقى مقياس الأخوة الغيرتة والعزمة. بروحي عباس لا تظنون الشريعة العلفرة. بروحي عباس موطن زعيد. بروحي عباس هو ابن حيدر علي وسيف ابن فقار. هو
ابن حيدر علي وسيفه ابن فقارة، يعني وارث من علي من سيفه ومن أسرارة، حتى من طاح بلهب مستعرض الله تناره، حتى من طاح بلهب مستعرض الله، وراسه وياه يبرمح ظل يمشي من اصراره، وراسه وياه يبرمح ظل يمشي وين اصر، يشهد الراس قال ما عوفك يا زينب عنده واحد الكلمة، يشهد الراس قال ما عوفك يا زينب عنده واحد بعد، يشهد الراس قال ما عوفك يا زينب عنده واحد، بروحي عباس لا تظنونش، بروحي عباس موطني تسمى الكفين، نعم والله من اسمه، بعد بروحي عباس سمى الكفيل ونعم والله من اسمه، هو ابن حيدر علي وسيفه ابن فقارة، يعني وارث من علي من سيفه ومن اسراره، حتى من طاح بلغب مستعرض الله تناره، وراسه وياه يبرمح ظل يمشي من اسراره، وراسه وياه يبرمح ظل يمشي من، يشهد الراس قال ما عوفك يا زينب عنده واحد الكلمة، يشهد الراس قال ما عوفك يا زينب عند، بروحي عباس لا تظنون الشري عالفراق، بروحي عباس عباس لا تظنون الشريعة الفرات، بروحي عباس بروحي عباس بيوم أدب هالشريعة ورجع قاصد لنا، عندما يبجربته وجابه يروي سكينة، عندما يبجربته وجابه يروي طاح من شافت بدا وبدل اجل سنين، روحه طلعت من خجلها وكان خوف علينا، روحه طلعت من خجلها وكان خوف علينا، لنا نبراس غسل الماي التبدع للتراب بدمه، بروحي عباس لا تظنون الشريعة العالفرات، بروحي عباس مجور بروحي اوجح موطني تسمى الكفيل، نعم والله من اسمه، كنت امشي وكان يمسح كل اثر لجدامي، يبقى ابو فاضل كفيل بموته عني حامي، يبقى ابو فاضل كفيل بموته عني، خزر نار القربت يم الحرب ويتامي، خيامي جنة وشلون نار تقرب على خيامي، خيامي جنة شلون نار تقرب، اللي الوفا ساس
خطبوا فاضل مواقف بها نقمة ورحمة بروحي عباس لا تظنون الشريعة على الفرات بروحي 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 عباس خادم خادم بروحي عباس كنت امشي وكان يمسح كل اثر لجدامي يبقى ابو فاضل كفيل بموت عني حامي يبقى ابو فاضل كفيل بموت عني خزر نار القربة يم الحرم ويتامي خيامي جنة شلون تقرب خيامي جنة شلون نار تقرب على خيامي للوفا ساس خط أبو فاضل مواقف بها نقمة ورحمة بروحي عباس شنو لا تظنون الشريعة العلم بعد حافظ انت ها بروحي عباس موطن تسمى الكفيل ونعم والله اي والله والنعم بروحي عباس خادم البيت المخلص سهير الابراهيمي حروفه قمرة وياي تمشي وما تهمني الظلمة تنكسر عين الشماتة من أصيح باسمه تنكسر عين الشماتة من أصيح عيدة عيدة تنكسر عين الشماتة بعد بعد تنكسر عين الشماتة من أصيح سالم بعيني اشوفه وما اشوفه بدمه والجبل لو طاحت من على الارض ما تلجمه والجبل لو طاحت من على الارض سمعوا يا ناس يوحق عينه وجربته والجفوف وسغمه بروحي عباس لا تظنون الشريعة العلم بروحي مأجور عيني مأجور بروحي عباس لا تظنون بعد بروحي عباس ها يمك ضمها ضمها بروحي عباس قلبي يتذكر كفيلي بكل ظلامي باته منتهي بنسمة حنانه وطيبته وكلماته يبقى قلبي مطمئن يشعر بمان بذاته ما تهم بي المآسي رغم كل لوعاته ما تهم بي المآسي رغم كله وانملي احساس من اخوي اهله يمرني عطره والله بنسمه بروحي عباس لا تظنون الشريعه على الفرات بروحي عباس مجور هذا اللي يرضي الزهراء الله يديمكم بروحي عباس موطن تسمى الكفي ونعم والله من اسمه بروحي عباس لا تظنون الشريعة على المراد من اسمه
رسم متحف للمواقف يلتناشد عنه على صفحات المسافة من النهار لخيمنا، وروح واسألها الشريعة من وصل شتمنا، روح واسألها الشريعة من وصل شتمنا، وبمن الجربة ترسها بماي لو بصورنا، وبمن الجربة ترسها بماي لو درعة والطاس صور حطهن عالمخيم، روح بعد ما تغم بروح عباس، لا تظنون الشريعة عالفرات، بروحي عباس بروحي عباس، خادم شريعة العلفرة، وانت تلطم عيني ها، بروحي عباس خادم بروحي عباس، لا تظنون الشريعة رسم متحف للمواقف يلتناشد عنه على صفحات المسافة من النهار لخيمنا، روح واسألها الشريعة من وصل شتمنا، روح واسألها الشريعة من وبمن الجربة ترسها بماي لو بصورنا، وبمن الجربة ترسها بماي لو بصورنا، بدرعة والطاس صور حطهن عالمخيم، روح بعد ما تغم بروحي عباس، لا تظنون الشريعة عالفرات، بروحي أجور وصل سبع القنطرة عبا هيبة حيدارة، سبع القنطرة هيبة حيدارة، تسمع رنة اجدامه بالطف ناشر علامه، تسمع رنة اجدامه من هو سبع القنطرة هيبة حيدارة، وجع سبع القنطرة هيبة حيدارة، سبع القنطرة هو هيبة حيدارة، سبع القنطرة هيبة حيدرة، نزل ملك المناية الغاضرية بأمر رب العلا رب البارية، وقف ويقول مو عباس بي، هذا اللي فنجي وشعل مية، هذا اللي فنجي وشعل مية، ها صالب كربلاء والصوت اعتله، صالب وجع والصوت اعتله، صالب كربلاء والصوت عتله، صالب كربلاء والصوت عتله، ملك الموت جدامه بالطف ناشر علامه، سبع القنطرة هيبة حيدارة، سبع القنطرة وهيبة حيدارة، تسمع رنة جدامه بالطف ناشر، وين تسمع رنة اجدامه، عباس البطل ما له مماثل، من حيدر اخذ علم المراجل، وادي كربله اصبح زلازل، متى من قال ونزل بها ابو فاضل، من قال ونزل بها ها زلزلها الفاضه شبل المرتضى، وزلزل غلبابا شبل المرتضى، ها
حاكم ثبت احكامه بالطف نعشر اعلامه سبع القنطره وهيبه حيدره وسبع القنطره هيبه حيدره تسمع رنة اجدامه بالطف نعشر اعلامه تسمع رنة خادم اي عباس البطل ما له مماثل ومن حيدر اخذ علم المراجل بوادي كربله اصبح زلازل يمتح من قال ونزل بها بفاضل من قال ونزل بها سوى زلزلها الفاضه شبل المرتضى زلزلها الفاضه شبل المرتضى حاكم ثبت احكامه بالطف نعشر اعلامه سبع القنطره هيبه حيداره سبع القنطره تسمع رنة اجدامه بالطف نعشر اعلامه لخادم آل البيت محسن آل سليس القطيفي حل بساعد الباري تعالى ها يصير بلا واعي لناوي قتاله وارواح الكفر بيده حلاله يقلبها بيمينه وبشماله يقلبها بيمينه منه ميزان الحرب بكيف احتنقلب ميزان الحرب كيف احتنقلب صب الموت صمصامة بطف نعشر أعلامة سبع القنطرة هيبة حيدرة سبع القنطرة هيبة حيدرة تسمع رنة أجدامة بطف نعشر خادم خادم تسمع رنة أجدامة خادم اي حل بساعد الباري تعالى يصير بلا واعي ناوي قتاله وارواح الكفر بيده حلاله يقلبها بيمينه وبشماله يقلبها بيمينه منو ميزان الحرب بكيف احتنقلب ميزان الحرب بكيف احتنقلب صب الموت صمصامة بطف نعشر أعلامة سبع القنطرة هيبة حيدرة خادم خادم عباس هيبة حيدرة وتسمع رنة أجدامة أوجع أوجع تسمع رنة أجدامة يحل بساعد الباري تعالى يصير بلا واعي ناوي قتاله هو ارواح الكفر بيده حلاله يقلبها بيمينه وبشماله ها ميزان الحرب بكيف احتنقلب ميزان الحرب بكيف احتنقلب صب الموت صمصامة بطف نعشر أعلامة سبع القنطرة هيبة حيدرة وسبع القنطرة هيبة حيدرة أوجع أوجع هيبة حيدرة سبع القنطرة هيبة حيدرة يحل بساعد الباري تعالى يصير بلا واعي ناوي قتاله وارواح الكفر بيده حلاله يقلبها بيمينه وبشماله منو ميزان الحرب كيف احتنقلب ميزان الحرب كيف احتنقلب صب الموت صمصامة بطف نعشر أعلامة سبع القنطرة هيبة حيدرة سبع القنطرة هيبة حيدرة تسمع رنة أجدامة تسمع رنة أجدامة
يا تسمع رنة اجدامك صورة حيدر شبل العطايب وبالفقار ذاك اصل العجايب ترجف له غضب سوح الحرايب عبيدة وتسجد لسيف الكتايب عبيدة وتسجد لسيف الكتايب رب المعركة ما حد شاركة رب المعركة وما حد شاركة كل الكون خدامه بالطفناش منو سبع القنطرة هيبة حيدرة سبع القنطرة هيبة حيدرة تسمع رنة اجدامه بالطفناش تسمع رنة خادم خادم اي صورة حيدرة شبل الاطايب اي بالفقار ذاك اصل العجايب عباس صورة حيدرة شبل الاطايب وبالفقار ذاك اصل العجايب ها ترجف لغضب سوح الحرايب عبيدة وتسجد لسيف الكتايب عبيدة وتسجد لسيف ومنو رب المعركة وما حد شاركة يا رب المعركة ما حد شاركة كل الكون خدامه بالطفنا عشر اعلام سبع القنطرة ما حد شاركة اي سبع القنطرة اي هيبة حيدرة تسمع رنة اجدامه بالطفنا عشر اعلامه تسمع رنة اجدامه دعايات تسمع رنة اجدامه رايح للنهر عباس رايح نزل على القوم صياد الجوارح دمع داه من كل صوب سابح خلاها جثث بالطف ذبايح خلاها جثث بالطف منو طب المشرعه وياهو اليمناعه يطب المشرعه ياهو اليمناعه اللي يقربنا واعدامه بالطفنا شرع سبع القنطرة هيبة حيدرة تسمع رنة اجدامه بالطف تسمع رنة اجدامه خادم رايح للنهر عباس رايح هل عيني هل اوجع اوجع مجور لا تحكي لا تحكي الطم مجور حبيبي الله يعودك رايح للنهر عباس رايح نزل على القوم صياد الجوارح ودمع داه من كل صوب سافح خلاها جثث بالطف ذبايح خلاها جثث بالطف ومنو طب المشرعه وياهو اليمناعه اللي يقربنا واعدامه بالطف ناشر سبع القنطرة سبع القنطرة هيبة حيدرة ها تسمع رنة اجدامه بالطف ناشر ها تسمع رنة اجدامه رايح للنهر عباس رايح نزل على القوم صياد الجوارح ودمع داه من كل صوب سافح خلاها جثت بالطف ذبايح خلاها جثت ها طب المشرعه ياهو اليمناعه طب المشرعه ياهو اليمناعه يقربنا واعدامه بالطف ناشرة سبع القنطرة وهيبة حيدرة سبع القنطرة
جاكم بزلزالة فارس الخيالة جاكم بزلزالة فارس الخي بعد جاكم بزلزالة اوجع اوجع ها جاكم بزلزالة منو منو هذا عباس هذا بعد جاكم بزلزالة فارس سمعني ها جاكم بزلزالة منو هاي هذا عباس جاكم بهبة علي الكرار داحي خيبر هذا ابو فاضل اللي باعكم من شجاعة حيدر يقلب الحمى وينكس روسكم فوق الثرى يا جيوش العار وحده بس يرجعكم ورا يا جيوش العار وحده بس يرجعكم هذا محار عليكم سيفه ما يخليكم دم حار عليكم ويفه ما منو هذا عباس جاكم جاكم بزلزالة فارس بعد بعد ها ايه هذا عباس بعد ها هذا عباس جاكم بمحشر قيامة وياكم يحاسب بعد يفرش عليكم جهنم من علي عنده مدد يذبح بسيف ذبح معروف عزمه بالشدد ما تهاب الموت عينه هذا طبع من المهد ما تهاب الموت عينه هذا وتعرفون علومه بيده يخسف حومه تعرفون علومه بيده يخسف منو هاي هذا عباس جاكم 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 بزلزالة بعد هذا عباس ايه هذا عباس بعد هذا عباس لخادم آل البيت المخلص قاسم المطوع جاكم المحشر قيامة وياكم يحاسب بعد يفرش عليكم جهنم من علي عنده مدب يذبح بسيف ذبح معروف عزمه بالشدد ما تهاب الموت عينه هذا طبع من المهد ما تهاب الموت عينه هذا وتعرفون علومه بيده يخسف حومه تعرفون علومه ايه هذا عباس جاكم جاكم بزلزالة ايه هذا عباس بعد هذا يحكم على رواحكم اعدام لو بيكم خزر وليهاب الموت هذا الموت عباس القمر وليهاب الموت هذا الموت عباس ولو ضربها رقابكم وانساحت دموم النحر ما ترد الكم حياة وعينكم كل الخطر والله ما يرحمكم لو قرب من يمكم والله ما يرحمكم كفو كفو ابو فاضل ها هذا عباس جاكم جاكم بزلز خادم فارس الخيالة ايه هذا عباس بعد هذا عباس
يحكم على ارواحكم اعدام لو بيكم خزر وليهاب الموت هذا الموت عباس القمر لو ضربها رقابكم وانسحت دموم النحر ما ترد لكم حياة وبعينكم كل الخطر والله ما يرحمكم لو قرب من يومكم بعد بعد والله ما يرحمكم بعد اوجع والله ما يرحمكم ها هذا عباس جاكم جاكم بزلزاله بعد هذا عباس هذا عزرائيلكم يا آل أمية من السماء الله هذا عزرائيلكم يا آل أمية من السماء نازل عليكم غضب بارين بن حامل حمى ترجفون وخوفكم لو يبدي ثارات بدمة يحكم عليكم بعد دار الزكية فاطمة يحكم عليكم بعد دار الزكية والله ما ينساكم من يسيل دماكم ايه هذا عباس جاكم جاكم بزلزاله ايه هذا عباس هذا عزرائيلكم يا آل أمية من السماء هذا عزرائيلكم يا آل أمية من السماء نازل عليكم غضب بارين بن حامل حمى ترجفون وخوفكم لو يبدي ثارات بدمة يحكم عليكم بعد دار الزكية فاطمة يحكم عليكم بعد دار والله والله ما ينساكم من يسيل دماكم هذا عباس جاكم بزلزال لكن بعار الغدر منكم فلا واحد سلم لا والله بفاضل لكن بعار الغدر منكم فلا واحد سلم وصار من عمودكم مفضوخ شيئا للعلم الماي سال من السهم والعين صوبها السهم من فعايلكم يا ويلي ما وصل حتى الخيم من فعايلكم يا ويلي ما وصل ولجل يفدي حسينه تقطعت شفاها ولجل يفدي شنو قطعت بعد ولجل يفدي حسينه ولجل يفدي حسينه عيده ولجل يفدي حسينه ها ولجل يفدي حسينه ها هذا عباس هذا جاكم بزلزالة فارس الخيالة هذا عباس لكن بعار الغدر منكم فلا واحد سلم وصار من عمودكم مفضوخ شيئا للعلم الماي سال من السغم والعين صوبها السغم من فعايلكم يا ويلي ما وصل حتى الخيم من فعايلكم يا ويلي ما وصل ها ولجل يفدي حسينه قطعت شف ها ولجل يفدي بعد الاجل يفدي حسينه منو هذا عباس
بعد هذا جاكم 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 بزلزال بعد هذا عباس وين ابو فاضل تصيح سكينه وين ابو فاضل تصيح سكينه ارجع ارجع وين ابو فاضل تصيح سكينه وانت ترجع حبيبي ها وين ابو فاضل تصيح سكينة ها ليش راعي الجود ما رد لنا حرقة وخيامك يا عم نعلنا ارجع ارجع ها وين ابو فاضل تصيح سكينة ها زينب تنادي الكفلني وانا شلون ترضى العدا تسبينا ترضى بجفاك الشمر يا لينا وبالمخيم ما يكم تانينا وليش راعي الجود ما رد لنا ش وقت قل لي تعود وتروينا ش وقت قل لي تعود وتروينا وين ابو فاضل تصيح سكينه وصل وصل وين ابو فاضل تصيح سكينه ايه ليش راعي الجود ما رد لنا وين ابو فاضل تصيح سكينه ها حرقة وخيامك يا عم نعلنا شلون ترضى هالعذة تسبينا ها زينب تنادي الكفلني وانا ترضى بجفاك الشمر يا لينا ها بالمخيم ما يكب تانينا ارجع ارجع ايه ليش راعي الجود ما رد لنا ها حرقة وخيامك يا عم نعلنا ها زينب تنادي الكفلني وانا شو وقت قل لي تعود وتروينا ها قوم يا حزام الظهر حامينا شلون ما بين العدة تخلينا وين ابو فاضل تصيح سكينة حرقة وخيامك يا عم نعلينا ها شلون ترضى هالعدة تسبينا ها ترضى بجفاك الشمر يا لينا ها شو وقت قل لي تعود وتروينا قوم يا حزام الضغر حامينا شلون ما بين العدة تخلينا اسمع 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 لبس الدنيا سواد الليلة
لبس الدنيا سواد الليلة. لبس الدنيا، ها جوابك. لبس الدنيا سواد الليلة، لبس الدنيا سواد الليلة. جواب جواب. لبس الدنيا سواد، ها لبس الدنيا سواد الليلة، على الغريب حسين ويا العيلة. اوجع اوجع ها، ورق الاحزان بيدك شيله. لبس الدنيا سواد، ها لبس الدنيا سواد الليلة، ها على الغريب حسين ويا العيلة، وبرق الاحزان بيدك شيله. ها لبس الدنيا سواد الليله، لبس اوجع اوجع ها، اي لبس الدنيا سواد الليله، اي على الغريب حسين ويا العيله، ها برق الاحزان بيدك شيله. ها لبس الدنيا سواد الليلة، ها لبس الدنيا سواد الليلة، اي لبس الدنيا سواد الليلة. قم اي لبس الدنيا سواد الليلة، سواد الليلة، لبس الدنيا سواد الليلة. إلك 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 أحكي لبس الدنيا سواد الليلة، لبس الدنيا سواد الليلة، لبس الدنيا سواد الليلة. إلك إلك لبس الدنيا سواد الليلة، يلا يا ويلاح يا فاطمة. احكي ويلاح يا فاطمة، اي اويلاه يا فاطمه. ارفع ايدك ارفع ايدك، اويلاه يا فاطمه. ايدك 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 ايدك، خلي اشوفك. اويلاه يا فاطمه، بعد بعد. اويلاه يا فاطمه، يلا ذبحوا حسين الليله، ذبحوا حسين الليله، هلا اويلاه يا فاطمه، اي اويلاه يا فاطمه، اي ذبحوا حسين الليله. ايدك ايدك، اي ذبحوا حسين الليله، اي اويلاه يا فاطمه، يلا اويلاه يا فاطمه، يا ويلاه يا فاطمه، يا الله من الحسين وابيه. وذريته وبنيه، ارحم هذه الدموع، ارحم هذه الايادي المبارك، ارحم خدمة الحسين. اللهم شافي جميع المرضى ولا سيما بالخصوص من سألني الدعاء. اللهم اقضي حوائج المحتاجين يا رب المؤسسين لهذا العزاء، تقبل منهم هذا القليل. اللهم لا تحرمنا من خدمة محمد وآل محمد، اللهم لا تحرمنا من هذه النعمة مجالس الحسين.
اللهم أدم هذا التوفيق يا الله.